السلام عليكم شباب. اليوم ان شاء الله غادي غنخدموا لا سيري ديال الدرس ديال الكورون الكتريك بالنسبه للدراري ديال طرون كومان. السيري اول حاجه اللي اول مره غيشوف هذا الفيديو يرجع عفاكم الفيديو اللي فات يشوف هو الاول الكور ديال الكورون الكتريك، عادي يجي لهذا الفيديو في التحت في الديسكريبشن غادي تلقى السيري، حاول خدمها بوحدك عادي شوف تصحيح باش تستافد اكثر. دابا شباب نبداو بالتمرين الاول. التمرين الاول فيه غير غنعمرو شي عبارات عطاونا شي نقاط غنعمروهم، ولكن واخا هكاك واخا تمرين بسيط ولكن فيه شي حوايج ديال الهضره اساسيه ديال بلا خصنا نعرفوها. شوف واحد قال لك l'appareil qui permet de mesurer l'intensité de courant électrique. قال لك اودي الجهاز اللي كيقدرنا اننا نحسبوا الشده ديال التيار شكون هو الامبير متر. متر صافي الجهاز اللي كيمكننا اننا نقيسو التيار الكهربائي هو الامبير متر. الي توجور برونشي، قال لك دائما كيتبرونشا يعني كيتركب دون ان سيركوي فواحد الدارة اون سيري. دابا الله يرضي عليكم الجهاز اللي تنقيسو به التيار الكهربائي هو الامبير متر كيتبرونشا لينا على التوالي اون سيري، هي على التوالي جوج. قال لك لينيتي دو ميزوري دو كورون الكتريك اي، قال لك الوحده باش كنقيسو التيار الكهربائي اشنا هي الامبير. صافي الوحده هي الامبير. دابا الجهاز لاباري هي الامبير متر والوحده هي الامبير كونسيمبوليزي بار ا، قال لك كنرمزو ليها با. دابا شباب الجهاز باش كنقيسو التيار الكهربائي هو الامبير متر، وهذاك الجهاز كيتركب لينا في الدار على التوالي اون سيري. هاد الجهاز اللي كنقلا باراي اللي كنميزورو بها لانتونسيتي هي الامبير متر وكيتبرونشا لينا في السيركوي في الدار اون سيري. لينيتي ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك هي الامبير وكنرمزو ليها بحرف ا. 3 l'intensité du courant électrique et la quantité de charge qui traverse à la section de conducteur par unité de temps, il est donné par la relation suivante. دابا عطاك اي بنديرو العلاقه اللي غادي تكون بين اي وبين لا كونتيتي دو شارج. شنو هي العلاقه اللي قلنا في الدرس؟ قلنا بلي لا كونتيتي اسمع لا كونتيتي ديكتريسيتي هي اش شباب؟ هي اي فوا دلتا تي. هذه لا كونتيتي ديكتريسيتي وهذه لانتونسيتي دو كورون وهذه لا دوغي. اذا الا بغينا اي اش بتكون عندنا؟ بتكون هي كيو على دلتا تي. دابا التمرين الاول يا شباب بسيط ما فيه شي حاجه ولكن فيه شي اساسيات خصني نسدهم. لاباراي باش كنميزيريو لانتونسيتي دو كورون هي الامبير متر. الامبير متر كنركبوه كنبرونشيو في السيركوي اون سيري على التوالي. لينيتي ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك هي الامبير كنرمزو لها بحرف ا ماجيسكول. وفي الاخير الغولاسيون عرفنا الغولاسيون بين لا كونتيتي دو ديكتريسيتي لا كونتيتي ديكتريسيتي او لانتونسيتي. عندنا اي هي كيو على دلتا تي. غنحاول نقز التمرين الثاني غنخليه ان شاء الله في الفيديو الجاي في الجزء الثاني غنصحوه هو التمرين رقم 5 و 6 في هذا الفيديو. غادي نصحها غير التمرين الاول والتمرين 3 والتمرين 4. يلا ليكزيرسيس 3. المهم في المعطيات نتوما قراو التمرين عطاونا لا دوغي هي 15 مينوت وعطاونا لا كونتيتي ديكتريسيتي هي 2700 كولوم. اول سؤال قال لك اش؟ قال لك كالكيلي لانتونسيتي اي دو كورون الكتريك. قال لك اودي حسب ليا شده التيار الكهربائي. دابا معايا الله يرضي عليك. دابا شوف ها المعطيات اللي عطاونا كيو دلتا تي، يعني باش غنحسبوا اي غنخدموا بهذه العلاقه. ها هي عندنا كيو هي اش؟ اي فوا دلتا تي يكافي باللي اي شنو هي كيو على دلتا تي. يلا القيمه ديال لا كونتيتي ديكتريسيتي اللي عطاونا هي 2700 او لا دوغي هي 15 مينوت. خاصنا نحولوها للسكوند. 15 مينوت غنحولوها للسكوند. المينوت فيها 60 سكوند، من المينوت السكوند كنضربو في 60. المهم غنحسبوا هذه النتيجه غتخرج لينا بالامبير.
دابا طلب منا نكالكيليو لانتونسيتي دو كورون الكتريك، قلنا كي هي اي فوا دلتا تي، اذا اي هي كي على دلتا تي، عوضنا كي دلتا تي حولناها التحويله شباب اللي درنا ها هويا من المينوت السكوند ضربنا في شحال شباب؟ ضربنا في 60. السؤال الثاني كونفيرتور، حول 1200 ملي امبير بنحولها لامبير. شوف يا شباب، من الميلي امبير الامبير كنضرب في 10 أس ناقص 3، يعني غنشد 1200 غنضربها في 10 أس ناقص 3 ياك، غادي تعطيني هي 1.2 امبير. من الميلي امبير الامبير كنضربو في 10 أس ناقص 3. دابا قال لك 0.017 حولها لي الميلي امبير. دابا العكس، دابا شوف، دابا الا بنمشي من الميلي امبير للامبير كنضربو في 10 أس ناقص 3، وإلا بنمشيو من الامبير للميلي امبير غنضربو في 10 أس 3. يعني دابا هادي اللي بنحولها بنضربها في 10 أس 3 بتولي 0.017 في 10 أس 3 ميلي امبير، غتولي هي شباب 17 ميلي امبير. السؤال رقم 3، المهم هذا غنخليه لكم الفيديو الجاي وغتعرفوا علاش. في الفيديو الجاي غادي نشير ليه، غادا نكمل، لان غنخليه في واحد اللعيبه غنحتاجها بالنسبه للتمرين الثاني غادا نهضر عليه. دابا اخر سؤال غنمشي نصحى اخر سؤال، قال لي دوني لو لوا ديال العقد، قال لك اعطيني قانون العقد. اشنا هو شباب هاد اللوا اللي كيهضروا عليه دابا هنا؟ شوف الله يرضي عليك، الا قلت لكم الا عندي واحد العقده ياك كيتلاقى فيها مجموعه ديال السلوكه مثلا ياك، غنعطي مثلا دخل ليها تيار اي واحد، ودخل ليها تيار اي جوج، ودخل ليها تيار اي 3، وعندي اش خرج منها تيار اي 4، ومثلا تيار اي 5 وتيار اي 6. اش كيقول لي هذا القانون؟ كيقول لي باللي اي مجموع اي اللي دخلوا كيساوي اي اللي خرجوا. يعني دابا شكون هما اي اللي دخلوا في هذا المثال؟ اي واحد زائد اي جوج زائد اي 3 كتساوي اللي خرجوا اي 4 زائد اي 5 زائد اي 6. دابا الله يرضي عليكم، دابا صححنا التمرين الاول من هذه السيري والتمرين رقم 3. التمرين الاول تعرفنا فيه على مجموعه ديال المعطيات، لاباري باش كنميزيرو لو كورون، كيفاش كنبرونشيوها في السيركوي، لونيتي ديال لانتونسيتي دو كورون باش كنرمزو ليها، وفي الاخير عرفنا العلاقه لا غولاسيون اونتر لا كونتيتي ديكتريسيتي اي لانتونسيتي دو كورون. في التمرين الثاني وضفنا ديك العلاقه اللي بين لا كونتيتي ديكتريسيتي و لانتونسيتي دو كورون، هضرنا على التحويلات. من الميلي امبير للامبير كنضربو في 10 أس ناقص 3، من الامبير للميلي امبير كنضربو في 10 أس 3، وعطينا قانون العقد، اللي دخلات كتساوي اللي خرجات. دابا شباب غنحاول نحيد وحده السبوره، حاولوا فاش نمشي نديرو بوز كتبوا التصحيح ديال هاد جوج تمارين باش نمشي ندير التمرين الاخير في هذا الفيديو اللي هو التمرين رقم 4. يلا انتبه معايا شباب الله يرضي عليك، سيروا معايا. المهم التمرين 4 غالبا غتخدمني فيه غير هاد الشق ديال هاد السبوره، يعني غنحاول نمسح غير هنايا. يلا سيروا معايا ليكزيرسيس 4. يلا سير شباب نقرا التمرين هو الاول شباب. قال لك اش؟ عندي ان في كوندكتور ميتاليك par courant électrique d'intensité I كتساوي 0.2 ملي امبير. l'intensité ديال الكورون اللي عندنا هي 0.2 ملي امبير pendant une durée. عطاونا لا دوري دلتا تي هي 5 minutes 5 دقائق. السؤال الاول قال لك كالكيلي لا كونتيتي ديكتريسيتي. السؤال الاول كيستمر الاولى بينا نحسبوا لا كونتيتي ديكتريسيتي. العلاقه بين ديجا هضرنا عليها، عندنا شباب كي هي اي فوا دلتا تي، عندنا اي بالامبير محوله هي 0.2، دلتا تي 15 مينوت غنحولها للسكوند غنضرب في 60. المهم غتحسبوا النتيجه غتخرج لكم بالكولوم. الكيستيون الثانيه قال لك كالكيلي لو نومبر دي زيليكترون. دابا
سؤال الثاني غادي نحسبوا عدد الالكترونات. هنا غنخدم بالعلاقه الثانيه ديال لا كونتيتي ديكتريسيتي. لا كونتيتي ديكتريسيتي عندها جوج ديال العلاقات، كي هي اي فوا ديال تي، والغولاسيون الثانيه كي هي ان لا فالور ابسولي ديال لا شارج اليمونتير ديال لي الكترون، ديال لا شارج ديال الالكترون. هذه راه ثابته خصني نكون كنعرفها واخا ما عطاوهاش ليا دابا في التمرين. سير يا شباب دابا غنحاول نمسح هنا، انتبه الله يرضي عليك تبع معايا. سير دابا بتكون عندنا كي بتكون عندنا ان، حنا بغينا النومبر دي زيليكترون، بتكون ان هي كي على لا فالور ابسولي ديال كي ديال لي زيليكترون. هذه غنكون حسبناها، وهذه يا شباب هي 1.6 في 10 أس ناقص 19. بنحسبوا ان بنلقاوها بدون وحده لانها عدد الالكترونات. دابا الله يرضي عليكم خلاصه شنو هما الحوايج اللي راني تكلمت عليهم في التحضير التمارين في هذا الفيديو. سير الجهاز اللي كنقيسو به لو كورون الكتريك هو الامبير، كيتبرونشا على اش توالي. الحاجه الثانيه لونيتي ديال اي شنو هي؟ الامبير. واضح. الحاجه الثالثه العلاقات ديال لا كونتيتي ديكتريسيتي، جوج عندنا كي هي اي فوا دلتا تي، وعندنا كي هي لو نومبر دي زيليكترون في لا فالور ابسولي ديال لا شارج دي زيليكترون. والحاجه الاخرى اللي تكلمنا عليها اللي هي قانون العقد، مجموع اللي كيدخل لواحد العقده كيساوي مجموع اللي خرجوا لهاد العقده. حاولت هاد السلسله نقسمها على التمارين، هنا عرفنا اساسيات شي حوايج اللي هما بساط ماشي حاجه. في الفيديو الجاي غادي نتكلموا وغادي نوظفوا في التمارين اللي جايين ان شاء الله، التمرين رقم 2 والتمرين رقم 5 والتمرين رقم 6، توظيف ديال العلاقات اللي غتكون عندنا في امبيرمتر اللي عنده ابره. يلا نشوفكم في الفيديو الجاي، شكرا لكم كاملين.